الصلاة هي تلك العبادة الجليلة التي تحتوي على الركوع والسجود والقيام والقعود لرب العالمين، وهي ركن عظيم من أركان الإسلام، ولقد أمرنا الله تعالى بالمحافظة عليها. والآن عندي أنشودة رقيقة تتحدث عن الصلاة، هيا لنسمعها جميعا. لما زار رسول الله سدرة ربي جل علاه، أهداه بالحب صلاة تهدي القلب إلى الإيمان، تهدي القلب إلى الإيمان. لما زار رسول الله سدرة ربي جل علاه، أهداه بالحب صلاة تهدي القلب إلى الإيمان، تهدي القلب إلى الإيمان. أهداه أزكى الصلوات من فوق السبع سماوات، أهداه أزكى الصلوات من فوق السبع سماوات، فهي لها أعلى الدرجات من بين الخمسة أركان، تهدي القلب إلى الإيمان. لما زار رسول الله سدرة ربي جل علاه، أهداه بالحب صلاة تهدي القلب إلى الإيمان، تهدي القلب إلى الإيمان. فنزور المسجد بوقار ندعو الله ليل نهار، فنزور المسجد بوقار ندعو الله ليل نهار، أن يشملنا باستمرار بالمغفرة وبالرضوان، بالمغفرة وبالرضوان. لما زار رسول الله سدرة ربي جل علاه، أهداه بالحب صلاة تهدي القلب إلى الإيمان، تهدي القلب إلى الإيمان. نصطف ونلزم قبلتنا نخلص لله نياتنا، نصطف ونلزم قبلتنا نخلص لله نيتنا. يا رب فوحد أمتنا في كل زمان ومكان، واهد القلب إلى الإيمان. لما زار رسول الله سدرة ربي جل علاه، أهداه بالحب صلاة تهدي القلب إلى الإيمان، تهدي القلب إلى الإيمان. ندعو الله بكل خشوع في كل سجود وركوع، ندعو الله بكل خشوع في كل سجود وركوع، ونكبره بكل خضوع ونرتل آية القرآن. لما زار رسول الله سدرة ربي جل علاه، أهداه بالحب صلاة تهدي القلب إلى الإيمان، تهدي القلب إلى الإيمان. فنصلي ونزكي النفس في اليوم وفي الليلة خمسة، فنصلي ونزكي النفس في اليوم وفي الليلة خمسة. نتذكر دوما لا ننسى أن ندعو رب الرحمن، أن ندعو رب الرحمن. لما زار رسول الله سدرة ربي جل علاه، أهداه بالحب صلاة تهدي القلب إلى الإيمان، تهدي القلب إلى الإيمان. يا ربي عمر المسجد جاءوا بقلوب تتعبد، يا ربي عمر المسجد جاءوا بقلوب تتعبد، تخلص لله وتوحد كي تشملها بالإحسان. فالصلاة شأنها عظيم في الإسلام، فهي الركن الثاني من أركان الدين، فرضت على النبي صلى الله عليه وسلم في السماوات العلى أثناء رحلة الإسراء والمعراج، فعلينا أن نحافظ عليها وأن نؤديها بكل خشوع وطمأنينة وإخلاص، وذلك من علامات المؤمنين ومن صفات المتقين.